السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوينوس دياس، راح عيدكم كل عام وانتم بخير ان شاء الله. ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية وسنين دايما ان شاء الله. اليوم باذن الله سوف ننتقل الى درس جديد من دروس اللغة الاسبانية، هو درس la voz active et la voz passive. En español, la voz activa y la voz pasiva. Antes de comenzar la lección, debe concentrarse bien y memorizar la conjugación de verbo. ¿Por qué? Porque la conjugación de los verbos es muy importante porque facilitar la transformación de la oración. C'est pourquoi درت لكم واحد الجدول فيه لي كونجيغيزون تاع لو فيرب ساف، باسكو هو اللي راح نخدمو به بزاف ولازمكم تحفظوه، سواء ديروا له كابتشر ديكرون سواء تعاودوا تكتبوه في لو كاي تاعكم. دونك لا فوا اكتيفي لا فوا باسيف سيتي هو من الدروس الدروس الاولى في البرنامج تاع اللغه الاسبانيه، ويحتاج الى التركيز. يحتاج اول شيء لا كونسونطراسيون، ابري تحتاج الى التمرن كثيرا على تحويل الجمله من الاكتيف للباسيف ولا بيان من الباسيف الى اكتيف. نبداو بسم الله. عندنا اول حاجه نبداو بالجمله كتولي اكتيفا la oración activa التركيبه تاعها حتكون على هذا الشكل: sujeto verbo plus complemento. معناتها sujet après le verbe après المفعول به كما في اللغه العربيه. هذه la voix active. por ejemplo, el niño come la manzana. el niño come la manzana. الطفل يأكل التفاحة. el niño c'était un sujet، يأكل un verbe، التفاحة المفعول به في الإسبانية الكومبليمنت. هذه هي la voix active. أما في la voix passive نقولوا في اللغة العربية التفاحة أكلت بواسطة الطفل. هذا هو التحويل من الأكتيف للباسيف. الأكتيف قلنا أكل يأكل، الطفل يأكل التفاحة. في لا فورم باسيف درنا التحويل، رجعنا التفاحة أكلت من طرف الطفل. هذا هو الدرس تاع اليوم. نبداو ليكزامبل تاع لا فورم اكتيفا، لا oración activa plutôt. عندنا la profesora explica la lección. la profesora explica la lección. الأستاذة شرحت الدرس. لهنا راهي اكتيف، على اكتيف باسكو بدات بسوجي، موراها تلاها الفيرب وموراها الكومبليمنت. هذه راهي اكتيف. نروحو نشوفو لا اوراسيون باسيفا. قلنا في التركيبه تاعو تجي كومبليمنتي اللي كان هو الاخر هنايا يرجع هو الاول بلس الفيربو سار يتكونجيغا على حساب لا كونجيغيزون تاع لو فيرب اللي عطيكم هنايا. ابري لو فيرب هذا تحطوه كونجيغي ان بارتيسيبي au pasado، ابري تحطو بور، ومن بعد في الاخر اللي كان سوجي والاول هو اللي يرجع الاخير. معليش حنا نعطيتكم التركيبه مي مع لي زيكزارسيس راح يتفهم. por ejemplo la lección هي الكومبليمنتي. في الاكتيفا كانت لا ليكسيون هي الاخيره، مي في الباسيفا ترجع هي الاولى. la lección es explicada por la profesora. شرحت بواسطة الأستاذة. الأستاذة هي اللي السوجي يرجع هو الآخر، الكومبليمون هو اللي يرجع الأول، ومن بعد حطينا لو فيرب سار نكونجيغي ان بريزنتي دي انديكاتيف، ولا كونجيغينا في بريزنتي دي انديكاتيف باسكو في الجملة تاعنا الفيرب مكونجيغي في بريزنتي دي انديكاتيف. وحنا قلنا سار هذا كي نحطوه قبل الفيرب توجور يجي قبل الفيرب، ابري الفيرب نحطوه مكونجيغي في البارتيسيبي باسادو. قلنا اكسبليكا في بريزنتي دي انديكاتيف، دونك سار تاني كونجيغيو في بريزنتي دي انديكاتيف، وابري يجي الفيرب هذا نهبطوه يجي لاصق فيه توجور سار يجي لاصق في الفيرب اللي عطينكم هنايا. حطيناه في البارتيسيبيو باسادو، حطينا له هذا، زدنا بور ابري لو سوجي.
بون نفهمكم في حاجة. لو بارتيسيبي باسادو هو سيتي ان طون سهل. علاش سهل؟ باسكو عنده تصريفين فقط، ما تتخلطلكمش. على سبيل المثال لي فيرب اللي يخلصوا بال ار، لي فيرب يخلصوا بال ار تاع لو بروميي جروب نحطو لهم ادو. باغ اكزومبل hablar, practicar, encontrar, escuchar, enseñar. هادو فيرب يخلصوا بال ار، دونك نحطو لهم ادو. على سبيل المثال hablar سي هذا فيرب بروميي جروب في البارتيسيبي باسادو كيف يولي نحيولو ال ار ونحطولو ادو يولي hablado. سي سا. اما اللي يخلصوا بال ار اللي يخلصوا بال ار هادو تاع لو دوزيام و تروازيام جروب. هذا لو فيرب تاعهم باغ اكزومبل نحطولو ايدو. سي سا. بروميي جروب ادو، دوزيام جروب ايدو. على سبيل المثال بينير، tener, visitar, aprender, comer. هادو لي فيرب تاع دوزيام جروب و تروازيام جروب. دونك نهزو بينير على سبيل المثال يولي البارتيسيبي باسادو لي نيدو، حطنالو ايدو، نحينالو اي ار وزدنالو ايدو. هذا هو لو بارتيسيبيو باسادو. دونك قلنا بارتيسيبيو باسادو عنده دو كونجوغيزون مع لي فيرب دو بروميي جروب نحطولو ادو، مع لي فيرب دو دوزيام جروب و تروازيام جروب نحطولو ايدو. دونك تعاودو ترجعو معايا ليزومبل هذا. قلنا لا ليكسيون اس اكسبليكادا بور لا بروفيسور. واش تلاحظوا بلي حطيت ادا ما حطيتش ادو؟ علاه؟ بيسك لو فيرب تاعنا راح يتكونجيغا اون جونغ اون نومبر. واش معناتها؟ اذا لقيتو هذا فيمينا كونجيغو فيمينا، اذا لقيتوه بلوريال لقيتوه ماسكولين كيما في لو فرونسي. دونك لا ليكسيون اس اكسبليكادا. لا ليكسيون هي فيمينا. لا بون لا toujours في الاسبانيا pour le féminin. اما elle pour le masculino et femenino. Pour l'espagnol pour el femenino, elle pour el masculino. دونك انا عندي لا ليكسيون اس فيمينينا. دونك فيمينينا الفيرب تاعي لهنا ما نحطش او. الاو راهي تاع الماسكولين نحطو ا تاع لو فيمينين. الفرنسي ما عندناش، عندنا او بور لي فيمينا، الماسكولين ما نحطولو والو. نفس الشيء في اللغه الاسبانيه ا بور لو فيمينا. على بها قلنا اكسبليكادا. لو كان جا لهنا باغ اكزومبل il libro كون جا هنا el libro هو فيمينا. دونك نقول el libro es explicado. سي سا. دونك هذا هو الدرس تاع اليوم. قلنا لافو اكتيف و لافو باسيف. لافو اكتيف نعرفوها توجور تجي فراز سامبل سوجي موراه فيرب موراه كومبليمون. اما لافو باسيف كي نعاودو نردوها في لافو باسيف يرجع الكومبليمون هو الاول ومن بعد نحطو لو فيرب سير كونجوغي على حسب لا كونجوغيزون تاع لو فيرب اللي يعطيوكم في الجمله، بليس نحطو لو فيرب اللي عندنا في الجمله هذا في البارتيسيبيو باسادو اذا كان بريمير جروب نحطولو